الفصل الثاني: مفاجأة. يتناول الفصل مفاجأتين أو مأزقين كبيرين، وكيف تصرف نجم الدين للخروج منهما. المفاجأة الأولى: وفاة الملك الكامل والد نجم الدين. المفاجأة الثانية: انقلاب الخوارزمية على نجم الدين، فبعد أن كانوا أعوانا له تحولوا إلى مهاجمين. وإليك تفصيل الأحداث. بعد وفاة الملك الكامل والد نجم الدين، اتفق الأمراء على تولية سيف الدين ابن سوداء ملك مصر والشام تحت اسم العادل، وينوب عنه في دمشق ابن عمه الجواد مظفر الدين يونس ابن مودود. أما نجم الدين فيبقى كما هو أميرا على الثغور. نزل الخبر على نجم الدين كالصاعقة، وقرر ترك حصار الرحبة والتوجه إلى مصر. ولكن أثناء انسحابه من الرحبة حدثت المفاجأة الثانية. هجم الخوارزمية على جيش نجم الدين، فاضطر إلى اللجوء إلى سنجار. فاستغل بدر الدين لؤلؤ الموقف وحاصر سنجار، وهدد بالقبض على نجم الدين وشجرة الدر. طلبت شجرة الدر من نجم الدين الاستعانة بقومها الخوارزمية مرة أخرى عن طريق إرسال قاضي سنجار إليهم برسالة منها تستميلهم وتعدهم باستجابة كل مطالبهم وتذكرهم بأنهم أهلها. قام القاضي بدر الدين بحلاقة ذقنه للتخفي، وفي الليل تم ربطه بالحبال وتدلى من سور الحصن متوجها إلى الخوارزمية. استجاب الخوارزمية وانطلقوا مسرعين إلى سنجار، والتفوا حول جيوش بدر الدين لؤلؤ وانتصروا عليها، ثم توجهوا إلى آمد التي حاصرها غياث الدين الرومي، وكان فيها طرنشاء ابن نجم الدين، وفكوا الحصار. عدم تفرقنا بين الاسم والفعل هو اللي مضيعنا في الإعراب.